السلام عليكم يا حبايبي، اهلا بيكم. يا هلا يا هلا، وحشتوني. النهارده بقى ان شاء الله هنعمل فيديو صغير كده وقصير وبسيط. اكله شعبيه ومعروفه جدا على طريقه اجدادنا زمان، مش محتاجه اختراع ولا اي حاجه. هي سهله وبسيطه ان شاء الله. معانا عدس، والمكونات بتاعتنا عدس حسب عدد افراد الاسره. يعني انا مثلا هعمل ربع كيلو عدس، الكميه دي حسب بترجع لك انت. ربع كيلو عدس، ومعايا شعريه، ومعايا بصلايه متقطعه مكعبات، وجزرايه وطماطمايه. الجزرايه واحده بس، الطماطم 2 أو 3 طماطميات. بننزل بقى معايا ميه مغليه على النار في حله. بننزل بالعدس بتاعنا بعد ما نديله شطفه خفيفه، وننزل بقى بالجزر والطماطم والبصل والحاجات اللي احنا قطعناها معاه، وفص توم واحد بس في قلب الميه معانا. اول بقى ما نحط المكونات بتاعتنا كلها، هنسيبها بقى لحد ما تغلى على النار شويه، علشان انا عايزاها مستويه جدا جدا جدا، علشان هضربها في الخلاط لا اما بالهاند بلندر حسب اللي موجود عندنا. وبما اننا احنا بقى داخلين على رمضان، اليومين دول بقى نعمل اكلات شعبيه كتير، فالجو النهارده بقى ساقعه يمشي مع العدس. وكده شكل العدس بقى بعد ما استوى وكل حاجه فيه استوت كويس. مش مهم ان الجزره بتاعتي لسه ماسكه نفسها شويه، لا عادي. طب المهم ما هو احنا هنضربه، فكل ده اصلا مش هيبان خالص. ماشي. فهنجيب بقى دلوقتي نطفي على النار ونسيبها تبرد تمام. بعد ما تبرد علشان الخلاط بتاعنا ما يبصش. لو انا مش عندي هاند بلندر، عندي هاند بلندر مش هتفرق معايا بقى اذا كان العدس يبرد او ما يبردش، عادي. اروح ضرباه بقى كويس قوي قوي قوي، واجيب الحله بتاعتي تكون فيها سمنه كده. انا هضربه. بعد بقى ما اضربه كويس قوي، اجيب بقى حله فاضيه كده يكون فيها معلقتين. دي بقى انا اتلخبطت، قصدي طاسه فاضيه مش حله فاضيه، وهنزل فيها بفص توم. ومع فص التوم مدقوق كويس قوي او ناعم مفروم. ومعايا حوالي اقل من ربع كيلو شعريه، يعني حوالي التمن الشعريه بس. واروح مقلباهم كويس قوي قوي يتحمصوا الاتنين مع بعض. وبروح بقى طشه بيهم العدس بتاعي. طب العدس والثوم مع بعض مش هيتحرق الثوم؟ لا ما تخافيش، مش هيجرى له اي حاجه، هيبقى الاتنين ذهبي وجميل، ومش مش هيمرر ولا هيبقى فيه اي حاجه. كده كده العدس والثوم لما الشعريه سوري والثوم لما بينزلوا في العدس بيستووا، فلونهم بيفتح تماما عادي، ما فيهوش اي حاجه. المادة بقى اللي انا حمرت فيها الشعرية والثوم، لا اما معلقة من السمنة وعليها معلقة من الزيت، لا اما معلقة من الدهن لو انت بتستخدميه حسب الرغبة. وهنا بحط بقى العدس بتاعي على النار، وبحط له رشة من الفلفل ورشة من الكمون ورشة من السبع بهارات والملح، وبدوقه كويس عشان اعرف الحياء بتاعي اذا كان كده مناسب ولا لا. وخلي بالك علشان هو بيحدق بسرعة جدا. وبوطي عليه. اول لما بيستوي بروح بقدماه زي ما انت شايفه كده، وبيكون احلى عدس في الدنيا. وما يكونش خفيف، يكون تقيل معاكي، مع بصل اخضر بقى وعيش ناشف. واحلى اكله، مفيش اسهل من كده ولا احلى كمان من كده، وبتدفي وجميله.